بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الله أبو يحيى نسيم الله مسعود. كيف حالكم أنتم؟ هل أنتم بخير؟ أتمنى أن تكونوا بخير. يمكن أحدكم يقول في نفسه: يا شيخ، ألا ترى إلى هذا الغلاء الفاحش؟ ألا ترى إلى ارتفاع سعر الدولار وإلى ارتفاع سعر البنزين والنفط وكذلك الدقيق والسكر والزيت؟ كل شيء أصبح غاليا جدا. هل لازلنا بخير؟ فأنا أقول نعم، أنا وأنتم وكلنا لازلنا بخير، ويجب أن نحمد الله تعالى على هذا الخير، لأن الله تعالى يستحق أن يحمد، يستحق أن يمجد، يستحق أن يقدس في كل حين وفي كل آن. وأنا لماذا أقول أننا لازلنا بخير؟ لأن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول في حديث يرويه أبو يحيى صهيب الرومي. وهل تعلمون أن أبا يحيى صهيب الرومي رضي الله عنه كناه النبي صلى الله عليه وسلم بأبي يحيى، وما كان له ولد اسمه يحيى. ومن حسن التوافق أنني سميت هذا يحيى وكنيت نفسي بأبي يحيى قبل أن يولد لي هذا الولد. هذا قبل أن يولد أنا كنيت نفسي بيحيى. وفي الأمر الغريب أن في ذلك الوقت ما كان ذلك الحديث مستحضرا لدي، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان صهيب الرومي رضي الله عنه بأبي يحيى. ويقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث يرويه أبو يحيى صهيب الرومي رضي الله عنه، يقول: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد. هذا الفضل ليس لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وطبعا ليس هذا إلا للمؤمن. فأنا وأنتم وكلنا إذا أصابتنا السراء يجب أن نشكر الله تعالى على ذلك، وإن أصابتنا ضراء يجب أن نصبر على هذا، والصابر والشاكر كلاهما يدخلان الجنة. ولعلكم سمعتم تلك الطرفة الفكاهة أن أحدهم تزوج بزوجة سوداء جدا، وهو بنفسه كان وسيما وجميلا. فمرة قال لزوجته، قال: أنا وأنت كلانا ندخل الجنة. فالمرأة سألت: لماذا ندخل الجنة؟ ما الدليل على أننا ندخل الجنة؟ فقال: عندما أراك أصبر، لأنك سوداء ولست جميلة، فعندما أنا أراك أصبر، فالصابر طبعا الله تعالى يرزقه الجنة. وعندما ترينني تحمدين الله أن الله تعالى زوجك بزوج جميل، فأنت تحمدين الله تعالى وتشكرينه، فالشاكر والصابر كلاهما يدخلان الجنة. فنحن كذلك المسلم لا يكون إلا في حالة الشكر أو في حالة الصبر، إما يصبر وإما يشكر. فنشكر الله على هذا. الحمد لله، نحن عندنا إيمان، عندنا إسلام، فنتوجه ونتضرع إلى الله تعالى، والله يرفع عنا هذه المشاكل. وصحيح أنا أدرك هذا الأمر، أن كثيرا من الناس يعانون من الفقر ومن الجوع، فنحن الذين يملكون قوت يومهم هؤلاء لو ننصف معهم أرزاقنا ولقيماتنا، فإن شاء الله تعالى يعيننا ويعينهم. والله تعالى في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، فلا ننسى لهم ذلك. ولكن نحن بأنفسنا نصبر نشكر الله تعالى، لأن الله تعالى من علينا وأكرمنا بنعمة الإسلام، وكفى بها من نعمة. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأكرمكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.